السلام عليكم متابعين مطبخ بنت الزهراء، حياكم الله. هاي الوصفة للسعال خاصة، للقحة مجربة طبعا. اللفت أو هو الشلغم، اللي ما يعرف عندنا بالعراق الشلغم. نسويه على هاي الطريقة، إنه تفوريه. أقطعه 4 أنصاف، أغسله زين 4 أنصاف، وأحطه بمي قدر على النار، وأخليه لما يغلي ويستوي تماما الشلغم، وبعدين أصفي الماي من عنده. وهاي يا حبايبي بعد ما بذلت الشلغم هيك طريقة، على مود أصفي الماي كله من عنده، ينزل كل الماي مالته، وأشيله أديره بالترمز حتى لو شي قليل، اكو يصير حافظة صغيرة كأنه قلاص. وأقسمه 3 وجبات هذا الماي. وهاي حبايبي بعد ما صفيته الماي، هاي الشي القلاصين تقريبا صار لي هنا تقريبا قلاص، راح اسوي 3 وجبات. اشربه قبل الريوق وقبل الغداء وقبل النوم. قبل كل وجبة احط له خاشوقة مال كوب عسل واشربه، هذا افضل شي. واذا ما متواجد العسل ينشرب واحدة عادي، ماكو اي ضرر بيه. واللي يحب يحلي بخاشوقة شاي شكر هم ماكو مشكلة.